بحياة ربك شريك، يعني ما مليت من هال intro انت؟ هذا ال intro على زمان الالف الف وشوي، غيره، حط لهم هذا الجديد يلا. شو اخباركم؟ بعرف انه مقصر معكم ما عم نزل فيديوهات، بس لهيك انا بدي اياكم تدعموني اكثر واكثر، لانه هلا فترة رمضان كثير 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 متضايق، وفي وراي بتعرفوا انتم قصص وشغل ومتضايق كثير كثير كثير، لهيك بدي منكم دعمكم هلا، وبعتذر دخيل الله سامحوني. وفي فكرة، شكرا كثير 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 لكم شخصا شخصا وفردا فردا ومسدسا مسدسا وبرميلا برميلا وروسية شو غير فتحت حرب انا. نرجع بنقول لكم شكرا كثير كثير لكم، كل شخص وقف معي وساعدني لحتى اقدر لهذا العدد، وان شاء الله بعد رمضان راح افتح له لتشبعوا مني على الاخير، كل يوم فيديو كل يوم فيديو بعد رمضان، وان شاء الله. ومشان قصة الفيلم ان شاء الله راح انتجه وظبطه لحالي، لانه هلا في بعض الاشخاص وصلوا معي لنص الطريق ووقفوا بنص الطريق ما عاد يكملوا، لهيك ان شاء الله راح ياخذ وقت معي. وهلا لبعد رمضان ان شاء الله راح تشوفوا الافلام الكثيرة، لانه في عندي اكثر من كم فيلم هلا عم جهزهم يعني، وفي فكر كثيرة والحمد لله. طبعا بوجودكم انتم انا راح استمر. وبدي احكي مشان شغله كمان، الاشخاص اللي دعموني، في اشخاص صبايا واشخاص شباب، هن حيط لهم group لحالهم وهن عندي، فاللي بحب ينضم لهال group، رابط ال group بالوصف على ال Hangouts. وفي شغله ثانية، شيء ثاني بدي لكم اياه للشباب حصريا، هذا يا اخي اللي عم يسب التعليقات شي نهار. هلا انا بدي هذا حلمي وبدي احققه وبدي اكمل بوجودكم انتم، بفضلكم انتم ان شاء الله راح كمله. لهيك وقت اللي بتجي بتسب التعليقات لا تجي تسب، تعال لعندي على الخاص وسبني الي لعندي، تعال لعندي هلا بعطيك رابط قناتي، ما رابط حي الله برنامج على الخاص، تجي لعندي تفوت تحكي عندي على الخاص تقول لي جبلاوي وتسبني الي يعني. لانه مثل ما هلا الصبايا اللي بعتبرهم مثل اخواتي هلا عم يشوفوا الفيديو تحت وعم يشوفوا التعليقات، شي نهار بدها تكون اختك عم تشوف الفيديو هذا، بس اصير يعني بس اصير واحقق حلمي، شي نهار اختك بدك تفتح هيك اليوتيوب وتشوفني مثلا وتفتح وتلاقي التعليقات هيك هاي الوسخة. رجاء بلا تعليقات وسخة. وهلا برجع بقول لكم بشكركم كثير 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 من كل قلبي، والله من كل قلبي، دخيل ربكم شو بحبكم. وان شاء الله مثل ما وعدتكم انا هلا الافلام ماني منزلها هلا لبعد رمضان، لانه بدها شغل كثير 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 كثير. وهلا نشوفكم بفيديو جديد. طبعا هلا عم تقول جبلاوي انت لاعب طالع تحديات، لاعب طالع تقفيلات، لاعب طالع مقاطع كوميدية، ما عم طالع غير عم تحكي مع حالك انت يعني. لا هلا صيبركم وصيبريني بس لبعد العيد، هلا بعد رمضان عفوا لبعد رمضان ان شاء الله رح صير ابلش وانزل لانه هلا مشغول كثير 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 وربي. ورجاء بلا تعليقات وسخة. وال60 حساب اللي وعدتكم فيهم كمان طاروا، اليوتيوب وقف لي اياهم، بس بدي ارجع اسويهم ان شاء الله. وفي اشخاص انا دعمتهم من 60 حساب اجوني لعندي على الخاص قالوا لي ليش شلت الاشتراك من 60 حساب تبعك؟ فبحب اقول لهم انه انا ما شلتهم، اليوتيوب وقفهم. ولو وقفهم هلا انا كمان دعمت حالي ب 60 حساب، انا دعمت حالي ب 60 حساب، فطلعت عليهم ما رايحين عندي، يعني ليش شلون رايحين عنكم ما عم بعرف. على كل حال ما نطول عليكم، بتمنى يكون فهمتوا كلامي واخص نص فكرة التعليق المسبات في التعليقات. برجعوا بقول لكم تعالوا لعندي على الخاص وسبوني الي، لا تسبوا بالتعليقات. ووجودكم انتم ابو الدسات والتعليقات الوسخة اقسم بالله رح كمل، انتم اللي عم تخلوني رح كمل. دخيل ربكم اخواتي، طبعا دعمكم للاربع 5000 لنقدر ننزل برنامج اليونا ونعمل عليه تحديات مباشرة. بتمنى من كل قلبي. تدعموني اكثر واكثر. رح نزل برنامج اليوناو وتحداكم بس مباشر. وهلا بشوفكم اخواتي، لا تنسوا الضغط على هيدا الزر وهيدا الزر. سلام.